السلام عليكم حباباتي الغاليات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وبالف خير وبصحه جيده. فيديو جديد ونهار جديد كله حماس وطاقة ايجابية. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم اليوم ديالي كيفاش داز، كله غنشاركو معكم ان شاء الله. ان شاء الله يا رب باش تحفزوا معايا وباش يكون نتوما عندكم طاقة ايجابية ان شاء الله وباش تقضيو شغلكم. وقبل ما نبداو هذا الفيديو ديالنا نصليو على رسول الله كالعادة، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وإلا كنتوا أول مرة غادي تشوفوا قناتي كنقول لكم مرحبا بكم وألف مرحبا، وكنتمنى منكم باش تدعموني فضلا وليس أمرا. ونبداو على بركة الله. اليوم إن شاء الله يلا كيف قلنا مشيت تسخرت بعدا هو الأول، قلت غادي نمشي نتقدى وندوز ناخذ شنو خصني وندير شي طليله على بيم. كنسمع بالله راه فيه المعينات وفيه هذا، نشوف زعما لقيت شي حاجة، شي promotion في شي حاجة ولا شي حاجة كي تكون رخيصة ولا هذا، حيت كيجيبوها هكا بعض المرات ديك كيقولوا هوتات، كنقولوا حنايا هكا الاواني المنزلية كيكونوا داكشي فيه مزوين. ساعة مشيت معطلة شوية ما لقيتش داكشي، طاروا به تبارك الله الناس خداو داكشي. بعض الناس كتلقاي بهم فيه النوبة باقي كاع مفتح، والله الا بعض المرات كيديروا شي حاجة زوينة كي تلقاي الناس شادين النوبة قبل ما يفتح بهم. صافي مشيت انا معطلة تقريبا حتى ديك 11 ونص بحال هكايا، لقيت اللي مشى. اذا تقديت غير هادشي هذا، خديت هو داك la tarte راهي البنات شفتوها، هذيك la tarte عرفتي فيا ما رمضان، عرفتي ما تلقيش فيها نوبتك، ما تلقيهاش، ما كايناش. ودابا تبارك الله موجودة ولكن زوينة، واخا كنديرو حنا في الدار ولكن هذيك زوينة وسريعة وبنينه، والله حنا زعما ولفناها. وخديت هذوك الكويسات للبنيتات زويونين، الماء والعصير، شفتوا شحال فرحوا بهم والله الا فنين. ولقيت هاد البانيوات بعدا باقين، هاد البانيوات البنات اللي باقي ما خديتهمش وشفتوهم عجبوكم، الا عجبوكم هاد البانيوات راه باقين في بيم زويونين. داك الصغير ديال 7 دراهم والكبير ديال وقيله شي 240 ولا ما عرف، شي 240. عرفتي فنين شفافين هكا transparents فنين البنات، خذوهم وغزالين. انا عندي البانيوات ولكن هاد الشكل عجبني. صافي خديت هاد الكويسات راهما ديال الماء وديال العصير كبيرين. انا فايت خديت منهم في رمضان، خديت واحد 6 وتقريبا بقاو لي منهم غير شي 4، شي 2 اللي مشاو ليا في رمضان وبانوا لي دابا، وانا نزيد منهم هاد الزينة هادي، قلت غنزيد هاد 6 هادو ونكمل، وكل نوبه ناخذ منهم شوية. فنين كيعجبوني، داك الديكور ديالهم زوين. صافي من تما البنات تقديت، خديت خضيره، خديت داكشي اللي خاصتني. شفتوا ديك النهار غسلت معكم الثلاجة خاوية ما فيهاش شي، بقاتش ليا ديك الخضرة. صافي دزت قديتها، بقات عندي غير واحد شوية باش قديت وصافي. ودزت قديت هاد الخضرة، لقيتها الصباح يلاه حطوها باقا جديدة تبارك الله، داكشي موجود والله الا تبارك الله، الخضرة موجودة تبارك الله، وخير سيدي ربي موجود، وال dessert موجود، كلشي موجود. ولكن ملي كتخرجي تقدي بحال هكا مع ديك الوقيته كتلقاي باقي الناس هكا ما كاينش بزاف وباقي ما كاينش الزحام وهذا، كتقدي وكتجي عليها اتساع. صافي هي هذيك. دزت خديت مطيشه، نتوما بحال شفتوا مطيشه عندنا هنايا كدير شي تقريبا شي 7 دراهم، مطيشه باش خديتها 7 دراهم، باش 8 دراهم يا ربي. مطيشه خديتها ب 8 دراهم، زايدة شي شوية. المهم انا نقول لك الثمن ديال، نقول لكم الثمن ديال الخضر بشحال عندنا هنايا، وقولوا لي نتوما الثمن الخضرة واش بحال واش واش غالية واش رخيصة، واش من مدينة نتوما، شرفوني بمعرفتكم. المهم لقيت مطيشه ب 8 دراهم، لقيت الفلفله 8 دراهم هي والدنجال بجوجهم ب 8 دراهم، الدجاج 270 اللي هي 13 درهم ونص. صافي خديت من تمايا واحد تما غير 2 فراج اللي خديت كبارين تبارك الله. صافي ودزت خديت خضرة، الخضرة هي اللي خصاتني. صافي خديت قلت لك فلفله، وخديت الدنجال، خديت مطيشه، وخديت خيزو تقريبا ندير شي 6 دراهم، خيزو خديتو ب 6 دراهم. والخضره كلها اللي رخيص فيها هي البصله، البصله هي اللي رخيصة تبارك الله، موجودة وجديدة وزوينه الصراحة، البصله هي اللي زوينة، الثمن ديالها رخيص، لقيتو غير ب 3 دراهم، 3 دراهم الكيلو تبارك الله، وزوينه وجديدة والله. والخيار ديال 8 دراهم، الخيار 160 اللي هي 8 دراهم باش خدينا الخيار، وخيزو 6 دراهم. زعما تبارك الله كاين اللي غالي وكاين اللي رخيص ما بين وبين، ولكن راه راس الصندوق عرفتوا، راه الخضرة باقا جديدة يلاه تحطات، انتما كتشوفوا بعينيكم. وخيزو عرفتي كتحماق عليه بنتي، كتقول لك ماما كيعجبني ماما عصير، على ودا خديت هكا اللي خيزو اللي غليظ على حساب الخضر، المريقه طويجين ولا حساب هكا درنا شي كسكسو، وكاين تما كاين حبيبات رقيقين على حساب العصير، كتحماق عليه على العصير. صافي هي ديك البنات. وخديت الليمون ب ب6 دراهم، 120، ليمون 120 ريال. ها هي البصله اللي قلت لكم البنات، شوفوا كي دايرة تبارك الله. شفتوا؟ مازال خصني نزيد منها مع دابا العيد والعواشر، مازال خصني نزيد منها. هانتوما شوفوا تبارك الله كي دايره، فنه فنه فنه. تما ما في 2.5 كيلو ولا ما في 3 ديال البصله اللي خديت. شفتوا؟ باقا جديدة غزاله. صافي، هي ديك لان كتنفع البصله اللي خديتيها، كتنفع، ما كتخسر ما كتخمج ما والو شحال ما بقات. و surtout انا كندير هكا في شي شبكة ولا شي حاجه. الا عندك شي بالكو حطيها فيه، ولا عندك شي بلاصة مهويه حطيها فيه، اولا السطح. انا كنحطها في السطح. غير هي نصيحة بيني وبينكم البنات، اللي حطوها في السطح ما تحطوهاش معرضه للشمس. انا واحد العام كنت خديت واحد الكمية كبيرة ديال البصله، كنجيبها مول الدار، جاب لي تقريبا ما عرفتش شحال، واحد الخنشه ديال البصله، لقاني رخيصة وزوينه. ايوا خدمتها، قلت ارا باش ما تخسرش ارا نطلعها للسطح. حطيتها في السطح وبقات كضرب فيها الشمس. داز تقريبا واحد المدة على ما ساليت البصله اللي عندي في الكوزينه، طلعت باش ناخذها لقيتها كلها فيها الزروقه، الزروقيه بدات كتدخل معاها من الجلفه حتى للداخل ديالها، حتى القلب ديالها، كتزرق بزاف وكتخضر. الا عندكم هكا سطيح ولا بالكو ولا شي حاجة فين تحطوا، ديما حطوا البصله في بلاصة اللي تكون مدرقه، تكون فيها الضليله، كتبقى تما مزيانه، ما كتبقى عليها حتى شي حاجه. صافي، هي ديك البنات. وخديت البطاطا، راهي شفتوها حتى هيايا. البطاطا خديتها ب 140، 7 دراهم. البطاطا 140، 7 دراهم، كبيرة زوينة جديدة ديال الفريت، زوينه، راكم شفتوها. صافي، هي ديك البنات. جبتها دابا الخضيره كلها غسلتها، خليتها تقطرات ونشفات على خاطر خاطرها. صافي، ورديتها في الثلاجه. ايوا دازت بيني وبينكم البنات، قلت راه نمشي، عندي واحد الصالون بقى ليا، هو اللي بقى في الصراحه. هزيتو خملتو، هزيت كاع دوك السدادر ديالو، دوك الطلامط ديالو، شديتهم دورتهم في الماكينه، حيدتو عليا باش ما يبقاش هكاك هو اللي بوحدو اللي بقى. هذا نط الله ما نوض في مرة واحدة بحال اللي عرفتو البنات. صافي، بعدا كاين نستف هاد الخضيره في الثلاجه. ملي كتكون عندك الخضرة في الثلاجة كتساعدك ما تبقايش كل نهار خارجه، فهمتي البنات؟ ما كتبقاش كل نهار خارجه، كتبقاي دوري بحال هكا، اش غندير اش غندير. كتلقاو عندك الخضرة في الثلاجه، كتجبدي تديباني باش ما قسم الله. صافي، انا عندي خضيره، ندير شليضه، ندير زعلوك، ندير هذا زعلوك كنديرو بعض المرات، ماشي ضروري تنشوي الدنجال. كاين واحد الزعلوك، واحد الطريقة دابا نشاركها معاكم ان شاء الله، زوينه، بلا ما نشوي الدنجال حتى هي كتجي زوينة وكتجي بنينه، كتجي غزاله ودغيا دغيا، خفه زربان. ها انت نقيتي الدنجال، ها هو زعلوك وجد زوين. صافي البنات، هادشي اللي درت هاد النهار، هادشي اللي تسخرت الخضيره بحال اللي قلت لكم، ومشيت لبيم داكشي اللي شفت. كانوا البريمات وكانوا هذا، ولكن ما خديت شيء. كانوا البريمات وكانوا ديك الطنجرات وكانوا ديك الشوايات الكهربائيين، هذوك تا هما كانوا خداوهم الناس. انا الصراحة ما بغيتش انا هذيك الشوايه الكهربائيه، انا ما بغيتهاش، ما عنديش بها علاقه. انا بغيت بريمه، وكنت باغية ديك ديال المسمن، عرفتوها، ديك اللاطه الطويلة ديال المسمن، ديك ديال électrique حتى هي. الساعة ما لقيت شي، خداو الناس تبارك الله. اللي بغى داكشي خصو يمشي بكري، فهمتوا؟ صافي، المهم خديت انا ديك اللي وريتكم، ديك البنيوات عجبوني البنات، والله فرحت بهم. خديت ديك البنيوات صافي، وقلت الله يجعل شي بركه، مرة اخرى ان شاء الله الا جابوها بحال هكا نمشي ليها بكري او ناخذها من جهة اخرى. انا عندي، ماشي ما عنديش، غير انا الله يستر عيني كبيرة علاش بغيتها. والله العظيم الحاجة كتكون في الدار كتفرحني، الله الا كتفرحني، كيعجبني. خلاتها بنتي كتقول لي: يا ماما انت نحطك غير حدا الماعن صافي ننساك، ما تفكري في حتى شي حاجة اخرى. الناس كل واحد فاش كيفكر، انا نفكر في الماعنات اللي شتا ويتك ويتك، ويني ويني شحال زوينة هادي، ويني شحال غزاله هادي، كلشي كيعجبني، كلشي خصني ناخذو. صافي البنات، هي هذيك. دزت لهاد الصالون، شوفوا الغبابر، شوفوا الغبابر البنات. صافي، درت ليه حكه كامل، صافي، وشللتو، سيختو، شللتو مزيان. صافي، ودوزت نشفتو، خليته ينشف على خاطرو، دوزت عليه غير الجفاف بحال هكايا وخليته. مشينا تغدينا بداكشي اللي قسم الله، غدا خفيف، غدا خفيف دغيا دغيا. خلا مولا بنادم، درت ليه غير واحد البيتزا خفيفة سلام على غير sauce tomate وشوية ديال الطون وشوية الفرماج. صافي، تغدينا بها ساهله، ماشي شي حاجه، حيت ما قدنيش الوقت وما ساليتش. صافي، هي ديك البنات. لقيت الماكينة سالات من دوك التصبين، حيت خبيت دوك، خبيت زعما دخلت الطلامط في الماكينة غير تصبنوا ليا. صافي، دغيا دغيا تبارك الله، ما دوزوش تقريبا حتى نص ساعه، دغيا صافي طلعتهم ونشرتهم. اصلا كيطلعوا ناشفين، غير كيضرب فيهم الهواء والبرد كيوليو تبارك الله كيشعلوا، ديك النسبة فيهم غزاله. ديك اريال، داك Putz اريال، هذاك كتعطي واحد النسمه غزاله في الطليمطات وفي الحويجات وفي داكشي، كتجي فنين. صافي نشرتهم، بقى عندنا كاسكروط. اش غندير؟ ماش غندير؟ قلت الله ندير واحد المسمنات دغيا دغيا، غير شوية المسمن، ما كثرتش، غير شوية باش نديرو كاسكروط وصافي. درت هكا شوية ديال المسمن، شوية ديال spécial، شوية ديال ال force وشوية ديال المليحه وقطيره ديال الخميره ديال العجينه، شوية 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 شويه، غير هكا ما بين الصبعان كتهزي واحد القطيره. اشنو الدور ديال ديك القريصه ديال الخميره ديال العجينه؟ غير باش كتجيب لك المسمن رطب، فهمتوا البنات؟ كتجيب المسمن رطب، ماشي الخميره بزاف وصدق مفشفش مفشفش معاك ولي لك بحال المخامر، لا، هي قطيره ما كتبانش. ملي كتعجنيها بحق غير بالماء بارد، ماشي الماء دافي، غير بالماء بارد، كدوز هكا في ال pétrin ولا على بيديك، كتزيدي الماء بارد وكتخليها حتى ترتاح. من بعد كتكوريها وكتخليها صافي وكتبداي تخبزي، كتلقيها ساهله في التكراس، ساهله في التسراح، غير كتسربيك، فهمتوا؟ وملي كطيب داك المسمن كيجي تبارك الله رطاب ودغيا دغيا كيذوب في الفم تبارك الله. صافي البنات، هذه هي الطريقة ديالتي في المسمن. ان شاء الله غنبدا نصورها معكم حتى هي من الف حتى الياء، راه غير الوقت ما كيساليش بنادم من هذه لهذه لهذه. ان شاء الله نصوروا معكم كل واحد والطريقة ديالته في المسمن. حنا كنا كنعرفوا نديرو المسمن وكنا كنعرفوا كيفاش نصاوبوه وكنا كنعرفوا كيفاش نديرو داك الملوي، غير هي الطريقة كتختلف، كل واحد شنو كيدير. كاين اللي كيدير في الخميره د الحلوه، كاين اللي كيدير خميره د العجينه، كاين اللي ما كيدير والو كاع، كل واحد وكيفاش كيدير، فهمتوا؟ الطريقة كتختلف وصافي. المهم في الاخر كيخرج مسمن واحد. هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات. صافي هي هذيك البنات، دزت كملت داك المسمن ديالي، عمرت لهم واحد البريريت ديال اتاي صافي، وجدت واحد ال petit pain ودرت لهم واحد الكاسكروط. صافي كان عندي داك ال petit pain، كان عندي ماشي خديته، كان عندي داك ال petit pain وشوية ديال داك اللويزات، شوية ديال الكركاع، شوية ديال التمر. صافي وكملت هذاك الكاسكروط ديالي وجدته ليهم. صافي درنا كاسكروط وارتاحينا، والله يجعل شي بركة. وهذا هو النهار ديالي كيفاش داز معكم. يا ربي نتمنى ان شاء الله باش تقبلوا عليا وتديروا لي شي like. الله يجازيكم بالف الف خير اللي شفتوني كنستاهل. نتلاقاو في فيديو اخر، بسلام عليكم.